السلام عليكم، مرحبا بكم سيغ مينا كويزين استوس اي ديكو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اي اون بون سونتي. جيتكم اليوم افيك اون ريسيت فريمون هايله. لا سيترونيل سي ان تري تري بون غاتو قديم، عنده بزاف بزاف وحنا نديرو في دارنا. صافي بلوس دون شنقول واحد 12 سنه هكذاك وحنا نديروه في الدار. سي ان تري تري بون غاتو، سيواه ما حش تندموا. اللي كلاه دوموندا لا ريسيت. دونك انا نسحقوا 300 غرام تاع لا فارين، نسحقوا 125 غرام تاع سكر غلاس، 125 غرام تاع لو بور ولا لا مارغارين، une petite cuillère تاع لا فاني، ان جون دوف ومغرف تاع لا لوفور شيميك، جوست مغرف تاع لا لوفور شيميك. فوالا دونك هنا نزيد نحط لي 125 غرام تاعي تاع لا مارغارين، ندخلها كامل. دونك هي انيسيالمون لا بات ما فيهاش لو زيت سيترون، انا زدت لها لو زيت دي سيترون. وشنو لو سيترون اسيي ترابيوه في لو فان، في لاغاب هذيك رقيقه كامل. فوالا دونك شوفوا ندخل كامل الزبده تاعي. كي تدخل بيان تكون لاباط تاعكم بريسك واجده، بريسك مطمومه. تسمى لو جون دوف هذوك ولا حبيتو بور ايفيتي لا فارين تكون باسكو كاين فارينه تجي تشرب. لو جون دوف وحده ما يكفيش، vous aurez besoin زيدوا اون بتيت كويير تاع ماء بارد. دونك هنا دومبلي انا زدت اون كويير تاع الماء مع لو جون وطميت لاباط تاعي، جاتني طريه هايله، تري فاسيل افاسوني. دونك هنا تقدروا ديروا بهاد لا كونتيتي ان بلاطو كبير. تكون لي ميزور تاوعو ان 20 sur 30 هكذاك ولا ان بو بلوس، ان بو بلوس. هنا درت لو جون دوف، نزيد مغرف تاع الماء ونخلط، نطم العجينه تاعي تجي اون بات تري تري بارفومي، سورتو افيك لو زيت دو سيترون هذاك فريمون تجي هايله. دونك هنا نورمالمون ما ديروا والو. حنا اللمسه تاعنا في دارنا حنا نزيدوا لها اون تابليت دو شوكولا نوار كوبي اون بوتي مورسو. كي نيطاليو لا بات نزيدوها من الفوق. دونك هنا راح نستعمل او ديبار قلت نستعمل دو كاري، ندير دو كاري باسكو وحده حبيت نديرها كبيره ولي زوطخ نديرهم انديفيدوال نقطعهم. دوكو جاتني الاخرى ما تتقطعش، ما تخرجليش النومبر دو بيس ملاح، يخرجوا لي بزاف لي شوت. alors j'ai changé pour un moule à tarte rectangulaire. دونك هنا استعملت ان كاري اي ان ريكتانغل. من بعد تشوفوه معايا نيطالي بيان لا بات تاعي، نسقمها باش ما تجيش بلاصه طالعه وبلاصه هابطه. فوالا دونك شوفوا. دونك هاد لاباط تقدروا توجدوها لافونس، اللي عنده ضياف ولا يبو بريباري لاباط يطيبها ويخليها دو كوتي، يزيد يبريباري اوسي لا كريم او سيترون، يخليها في الفريجيدير تشد روحها. ولو لوندومان يدير غير لو دريساج. كي يجوه ضياف يدير لو دريساج. سي ان تري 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 بون غاتو، كرويي موا ما حش vous n'allez pas le regretter. سيوه ورجعوا لي بالخبر في لابار دانفو. دونك هنا au lieu d'utiliser une tablette de chocolat noir coupée en petits dés, j'ai opté pour les pépites de chocolat noir. دونك هنا لا كونتيتي ريست او شوا، تقدروا ديروا بزاف كون تقدروا ديروا غير شويه ولا ما ديروش كامل. هذا سا ريست او شوا، فريمون او شوا كيما تحبوا. فوالا دونك نحط لي بيبيت دو شوكولا ونعبز عليهم بيديا باش يدخلوا في لاباط. ونجوز ندير لو ريكتانغل هذاك، قلت لكم درت ان كاري اي ان ريكتانغل. لو ريكتانغل جاني بلو فاسيل في لو ديكوباج تاعو. ونحطو يطيب à 180 degrés. ça prend واحد 25 minutes، 20 à 25 minutes يتحمر من الفوق ومن التحت. وشنو il faut pas laisser trop cuire باش ما ينشف لكمش، باش لو بسكويت تاعكم يقعد توجور كروستيان اي طري طوندغ يكون ماشي يابس. دونك فوالا هنا درت هكذا، بعد عاود جي شونجي دافي
دوك راح تشوفوا كيفاش جي شونجي دافي، كيفاش رجعتو بوكو ميو. هاوليك لو كاري لو ريكتانغل هذا قطعته خرج لي 6 بياس. دونك فوالا. هنا في لا كريم تاعي نسحقو 3 جون دوف، 125 غرام تاع السكر، 125 غرام تاع مارغرين. زيدو شويه لا فاني الا حبيتو. نسحقو 2 سيترون كبار، لو جو تاع 2 سيترون كبار يكونوا كبار. و لو زيست سي او شوا، انا لو زيست راح ندير لو زيست نديرو نرابيهم في هذاك الرقيق كامل. دونك هنا لي سيترون تاوعي كبار فيهم لو جو. vous pouvez y aller jusqu'à 3 سيترون، تقدروا ديروا حتى 3 حبات قارص. انا في لا روسيت برينسيپال ما فيهاش لا مايزينا، انا ندير مغرف كبير تاع لا مايزينا باش تجيني لا كريم شايده روحها. دونك فوالا نخلط كلش بارد في بارد. راني زدت المغرف تاع المايزينا كيما كنتو تشوفوا. دونك ويلا زدتو حبه وحده اخرى تاع لو سيترون باش تجيكم بزاف لا كريم، يفو بونسي تزيدوا شويه لا كونتيتي تاع لا مايزينا، ديروا 2 مغارف ولا مغرف ونص. جو بونس مغرف ونص سا سوفي. نخلط مليح ونحطهم فوق النار، نقعد غير نخلط حتى تعقد لي لا كريم تاعي. كي تعقد لي كامل لا كريم نحيها فوق النار ونزيد لها ولا نطفي عليها النار ونزيد لها لو زيست دو سيترون. شوفوا لو بسكويت تاعي كيفاش طاب ويكون طريه فريمون. شوفوا ليبيسور، هذه هي ليبيسور اللي تجي. شوفوا فريمون هايل وطري. هنا راني مع لو سور لو فو، حاطه لا كريم سور لو فو ونحرك فيها. بدات تذوب الزبده وبدات تجمد لي لا كريم. كي تبدا تجمد كامل نزيد لها، قلت لكم نطفي ونزيد لو زيت دو سيترون. فوالا هايليك نطفي عليها نخلط شويه، نحيها لا كريم تاعي نحطها في ان ريسيبيون، جو فيل كونتاكت ونخليها تبرد كومبليتمون. سي بور سا قلت لكم دو بريفيرونس ديروا هادوما لي دو زيتاب ديروهم لا في. شوفوا كيفاش يجي طري فريمون طريه، كي توشيوه اون ديري ان بو بلو دور كاين كيك. فوالا شوفوا هنا راني قطعته. هنا نورمالمون نسحق كاس تاع لا شونتيي، كاس تاع لا كريم فريش. انا خلصت لي لا كريم فريش قاعد لي غير نص كاس، دوكو كملت عليها بالحليب. دونك هنا تقدروا ديروا طلعوا لا شونتيي وحدها، ولا حبيتوا الكاطو تاعكم يجي قارص بزاف دوك طلعوا لا شونتيي سون سكر وزيدوها مع لا كريم. ولا حبيتوا لو كاطو تاعكم يجي جوست اكيليبري، ديروا كاس تاع حليب، كاس تاع لا بودر دو شونتيي، طلعوهم لا شونتيي تاعكم تكون شايده روحها. وتجو كي تطلعوا لا شونتيي رواحوا طربوا شويه لا كريم هذه باش تجي تولي هوموجين، وزيدوا لها غير بشويه لا شونتيي ونخلطوا بشويه وهنا كيما تحبوا تجيكم لا كريم ذوقوا، قعدوا غير ذوقوا حتى تلحقوا ليكيليبر اللي حبيتوا. تقدروا ديروا الكاس هذاك لو فير هذاك الكاس لو فير هذاك ديروه اونونتيي تاع لا شونتيي يجي مليحه لا كريم. ولا حبيتوها تجي ان بو بلوز اسيدولي، انا حبيتها تجي شويه اسيدولي على كي ندير الكاس هذاك، دونك خليت شويه شونتيي نديكوري بها. دونك هنا جي يوتيليزي هاد العدويه هذه باش نديكوري هادو ما طوال. دونك شوفوا خرجوا لي 1 2 7 بياس انديفيدوال مع هاد لو كاري خرج لكم 6 بياس كبار. دونك ميم هنا vous pouvez aller jusqu'à 8. دونك 8 et 7 شوفوا ça donne vraiment كميه كبيره. دونك شوفوا كيفاش يجوا. هنا ناخذ لا شونتيي هذيك لو ديكور il reste au choix. درت كلكو غوت تاع لا شونتيي، نتوما تقدروا ديروا واش تحبوا فريمون. لا ديكوراسيون تقدروا ديروا دي غوزاس. حنا بكري كنا نديروا دي غوزاس دي فلور، نديروا ان بلاطو كبير نديروا دي فلور كامل، نديروا عليهم دي زاموندي فيلي غريي، ان زيس دو سيترون ونقطعوه كاريات ولا ريكتانغل اي اون لو سيرف دي كيسات. نديروا في المناسبات في بور دي انفيتي، سي فريمون بون. دونك هنا نجي ندير هاد العفسه هاديه. جي فيو سور انستغرام
j'ai beaucoup aimé le décor. حبيت نسيها. هما داروها sur un gâteau caramel, sur une crème caramel. Inch'Allah حنديرها لكم. Je vais essayer de faire sur un gâteau yaourt avec une crème بالpraliné et je vais voir ce que ça va donner ونبارطاجيها معكم إلا عجبتني. Donc هنا le but c'est de faire des boules de différents calibres ومن بعد الكبار كامل à l'aide d'une cuillère صغيرة نحلوهم نبلاطيوهم نديرو بهم دي ترو نحفروهم كوا نديرو فيهم دي ترو هادوك لي ترو نحطو فيهم لا كريم سيترون هذيك بور ولا اللي ما قعدتلوش باسكو انا كنت في بالي مخليه شويه في لاكاسرول فينالمون كلاوها دراري دوكو واش درت حطيت على بلاص دو لا كريم هذيك لا بروت لا كريم سيترون هذيك بروت الصفرة هذيك هي اللي تحطوها في النص انا حطيتو ميليو كانت عندي د لا كونفيتور قعدوا لي كيلكو مورسو في الكونجيلاتور دو لا كونفيتور دو سيترون اللي بارطاجيتها معكم العام اللي فات حنخلي لكم لو لين هنايا دونك جي ريكوبيري لا جولي هذيك تاعها لو جو هذاك ياك ويلا شفيتو كي درت لكم لا كونفيتور قلت لكم لو جو هذاك يولي كوم اون جولي دونك جي ريكوبيري هذيك لا جولي اللي درتها في الوسط جات فريمون شابه دونك فوالا شوفوا كيفاش راني ندير بلا بوتيت كويير راني نسيي نحفر فوالا ونروح نجيب قلت لكم طليت على لا كاسرول صبتها فارغه مزيان جاتني في بالي هذيك لا كونفيتور اللي كنت حطيتها في الكونجيلاتور نحيت ان بتي بو و جي ريكوبيري لا جولي ومن بعد لو ديكور يغست او شوا سوا ديروا ان بو دو زيت سيترون ولا شويه نعناع راني هنا درت ورقه تاع نعناع مع لا جولي هذيك تاع لا كونفيتور او سيترون وتزيدوا لها لو زيست دو سيترون اون لاميل شوفوا هذه انديفيدوال كيفاش درتها جات فريمون شابه وبزاف بنينه هادوما لي سامبل سون توت سامبل وهذه لا باغ الكبيره هنا درت اون بريوش مع العشيه هذا لا روسيت تاع الخبز الدار اللي درته لكم ديجا وشنو انا درتو اون بتي بان او شوكولا كوم لا ماتي درت لها زبيب وليدي ما يحبش الزبيب درت له دي بتي بان او شوكولا جوست افيك لي بيبيت دو شوكولا دونك فوالا كانوا هادو لي رياليزاسيون تاع لو فوندردي شوفوا كيفاش يجي فريمون هايل بارفومي وزاز دورانج بنتي ملهيها بفرشيطه تسنى تاكل دونك فوالا شوفوا راني قطعت لكم ان مورسو شوفوا كيفاش يجي فريمون هايل سي اون ريسيت فريمون ا تيستي وان شاء الله ما تندموش عليها سي ترو بون اللي يحب يديرها بور لا فين داني دو فين داني دونك فوالا دونك هاد لو بلون هذا سي لا شونتيي خليت شويه شونتيي كملت ديكور شوفوا كيفاش تقطع تري فاسيلمون شوفوا سي فريمون تري بون كانت هذه لا روسيت تاعي تاع اليوم ان شاء الله تعجبكم وتسيوها وتخلوا لي فو زافي في لي كومونتير تهلاو بزاف في روحتكم على بروشين فيديو ان شاء الله سلام.